شباب؟ شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم جايكم فيديو جديد، تحدي جديد ويا الاصدقاء. طبعا اليوم سحورنا مختلف، انا واصدقائي على برياني ودجاج، ونقول بسم الله. لا تسكن لا تسكن خضار. ها شباب، شوفوا لها اللقمة. رابو شباب. طبعا طعمه فود صاير مبين وش. اكو صوت اقدام. صوت اقدام شباب. المصور حسين رحيم طبعا يقول انا ما اقدر دوم السحر. طبعا لبن مدخن. انت اذن والله. ما علي، يقول لك اذا اذن يعني وانت تاكل عاد تكمل اكلك. هسه صوت صار ما اعرف شلون. ابو سعود شلون عندك سالفه ما سولفت؟ في ماما. بعد الفطور حتى ما افطر على السحور. بالسحور الثاني بعد. بالسحور الثاني. طبعا انا مش عايش سوا. الله يعافيك. عاشر ايدك والله كلش طيب. الله يعافيك. خليني اخليك معي شويه كاتشب. وهاي اللقمه. من جاب الكاتشب؟ هم ما ادري، مو ترى الشباب كلهم مو جايبه. انا بس اكل اصور. بيتي. هيك شباب. حطيت صار 5 مرات عندي. شنو حط like؟ حطيت، انا حاط like. انا قلت حمود جيب glass مع مي. لا لا قم هو حرمي. انت مش صاحي. ما حطيت سوا. نقدر ما طبعا هنا دجاج والبرياني هم بدجاج. ها صدر. صدر بالدجاج البرياني كلش طيب. طبعا الحين عليه بالشوي نمسيه ثلاث مرات. بس لكم شباب كسبناها. ما ادري شلون ترهم. شباب عندنا جواز على السيارات و iPhone 19 17 Pro و Play وبايسكل. انت سمعت الحديث المطلوب حديث. هل يعرف كمية التمن ايش قد يربع جائزة؟ هل يعرف كمية التمن ايش قد؟ يربح iPhone 17 Pro Max box box. اي شباب؟ عندنا هناي موبيل اطول واحد بينا، ها؟ العيالة وسطى وجوي وهو وراهم يمشي. قلت له لو عنده طولك شبخه بالشارع شبخه. الطويش عليه بالمشي. ما جاب المطر. لا. حتى قبل مرة شباب. هناك اصلا هناك تاكل. طبعا المصور قام يقهوي زوني زوني هنا. صور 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 صور. والله ما خير. شنو رايك بالاكل عمر؟ والله الأكلة كلش طيبة صراحة، من أروع ما يكون، والتحدي صعب. عمر بروز. شنو عمر بروز؟ هو أمير بروز ولا عمر بروز؟ إيه، يعني اخوه. عمر كان عمر أستاذ. المهم يلا سدها سدها. صاحب المونتاج. شباب طبعا كمية هائلة والتحدي مو هين، صدق هواية هواية. تحدي صعب. لا شربوا اللبن حتى ما يشبعون. بالعكس مش شغالين حتى نشبع. لا ما تودي هذا. شوفوا يا شباب. طلعنا وش حلو التصوير. لا حبيبي لا. زين. وش مسوي؟ طلعت. بس والله بقينا الحين طالع حلو شباب. لو صعدنا نقعد طالع نفوت عقولنا. ياخذ كل واحد. هاي اللقطة. ها؟ هاي اللقطة. ليش؟ ما تطلعها. ايه عمر. الك. عمر. صح. شوف شباب شلون اتحكم بالكاميرا. زين. طبعا ها شباب كانية. هذا فاصل. كانية مصور وياي. يصير هذا فاصل سعد. شباب انا سعد اكاد درجة ثانية، وانا اكاد درجة أولى. مو هيجي كلام؟ نعم. بالحرف الواحد. ما عليكم بالوشة بفيديو لان ما جايبين الماركات. فعاد تصير. لا هاي ضمت الثلاجة مالتها مالتها. وين قام تحشش انت؟ قام تحشش؟ والله اسمع. زوم لي على وجهه. ها هي كابتن. اي واحد وياي زوم لي على وجهه خليني اسوي ميمز للعالم. سعد شرفك اسمع. هاي كاميرات الكاميرات. اللي قاعد في المستشفى. ارجع ارجع. هاي الكاميرات شباب عندنا خلل بيهم اللي يعرف يسوي يقول لنا نسوي ليش يسوون مين هو هذا الصوت اللي جالس يسمعونه. اللي قال حل ايش يربح؟ اي قال حلو والله يربح كاسة بعد. ويدلع وخدمة توصل مجاني. لا والله مو مجاني هو يدلع. والله. شوف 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 هاي اللقمة شباب. زوم خلي زوم على ايدك. زوم. واو مع البخار من جاي يطلع من دينا. شوفوا شباب، شوفوا هاي اللقمة كبسة بالشرطة. عندنا شرطة وصوب. واو. شوفوا شباب. حلو أنه منه. هذا جايبين بطيء. واو. متابع مصطفى ابراهيم. دق عليه دق عليه دق عليه. اول ما جو سالتهم عليه قالوا لي ما في عليه. منو قال؟ ابنه شو اسمه؟ عمه. انا سجلت دجاجتين شاكو يعني بس انا ما ما تاخذ فترة استراحة؟ الساعة 10، الساعة 11، الصراحة نو. 11 دقيقة. شوفوا يا شباب 11 دقيقة يفيدوا 5 دقائق. اقول لك قبل تعال بيتي يا عمار. خلي شوي استراحة. طبعا شباب انا ما احب المنتج مصار شنو المقطع قبل نشرح. وين؟ صوت تجي نسولف. يلا تعال يا عمر. مو قلت لك يا هذه؟ قول على 7 يعني، لا تقول لي على شنو. عمر بن شيبان. والله سعد حالنا ما طلع وظيفة. ايه مستعجل. ما يقول لي عمر يقول لي. زين؟ طبعا شباب كمية وايد نخلصها قلنا لا راح نقعد ونرجع لكم فيديو ثاني. قال لا راح يجي شغله. لان ادري ما لا. نطول نهاية الفيديو، الكمية وايد ورا ما نخلصها شباب ننشر لكم التكملة. إذا شباب وصلنا لكم نهاية الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، ويلا تشاو.